بسم الله الرحمن الرحيم. نتشرف بوجودكم معنا النهارده في المؤتمر الصحفي الذي يعقده تيار الاستقلال مع الجبهه المصريه. طبعا حضراتكم عارفين والعالم كله كان بيتابع الاحداث اللي حصلت امس بخصوص قائمه الصعيد. واحنا طبعا النهارده بصدد القاء بعض الحقائق امامكم من خلال القيادات الموجوده من تيار الاستقلال المستشار احمد الفضالي والساده اعضاء الجبهه المصريه. فاحنا النهارده هنسمع ايه اللي حصل وليه احنا وصلنا لده. واكيد الشارع المصري حزين على اللي احنا وصلنا له، واحنا كمان حزينين جدا، يعني احنا كلنا متألمين للي حصل. فبالتالي احنا هنسال المستشار احمد الفضالي هو اللي هيقول لنا ايه اللي حصل بالظبط عشان نوصل للنتيجه دي. اتفضل يا سياده المستشار. ما تخليش الفراغ يلعب بدماغك، سلي نفسك بكيس فرقع علوز. عندك بطعم الجبنه، كاتشب، شطه وليمون، شوف انت بقى فرقع علوز فرقع الفراغ. ودلوقتي ممكن تلاقي في اكياس فرقع كوبونات تكاسات. اهلا ومرحبا بحضراتكم جميعا. برحب بيكم في مقر المركز الاعلامي لتيار الاستقلال والجبهه المصريه لقائمه مصر. الحقيقه في هذا الموقف والحدث اللي بتمر به مصر من الانتخابات البرلمانيه وما يعقبها من تداعيات مرتبطه دائما بالانتخابات واحداثها وخلافاتها. النهارده احنا امام حدث غير مسبوق. الحدث غير المسبوق بكل وضوح هو ان نحصل على حكم قضائي في مصر من مجلس الدوله، من محكمه القضاء الاداري، ثم يتم التباطؤ في تنفيذه. مرة أخرى نحصل على حكم المحكمة الإدارية العليا وهي أعلى محكمة في البلاد، ثم يتم التغاضي عن تنفيذه أو يلتفت عن تنفيذه. نحن أمام إشكالية كبرى تتعلق بتنفيذ سيادة القانون. مصر بعد ثورتين لابد أن تكون مصر الحضارة، مصر الجديدة التي تتسم بالشفافية والنزاهة والديمقراطية والحرية. ولكن ما نحن بصدده اليوم يبعد كثيرا عن مناخ الشفافية بشأن هذه القائمة تحديدا. بالمناسبة أنا لست عضوا في هذه القائمة، لست مرشحا، ولا زميلي الفاضل الدكتور مجدي علام أمين تنظيم جميع قوائم تيار الاستقلال والجبهة المصرية، هو أيضا ليس مرشحا. نحن نعمل عشان هذا الوطن، يعني نشتغل عشان البلد. عايزين يبقى فيه انتخابات، عايزين يبقى فيه ديمقراطية، عايزين يبقى فيه حرية، عايزين الناس تحس بتغيير ملموس على أرض الواقع. عايزين نحس إن احنا تعبنا وبعدين جنينا ثمرة تعبنا. مش تعبنا احنا كأشخاص، مصر الشعب إنه تعب ثم جنى ثمار هذا الإجهاد، مش الجهد، هذا الإجهاد والمشقة اللي عانى منها شعب مصر العظيم. لا يستحق منا هذا الشعب العظيم أن نتراجع به مئات السنين. ما يحدث اليوم تراجع عن الديمقراطية. ما يحدث اليوم هو تراجع عن الديمقراطية. عدم تنفيذ أحكام القضاء أمر في غاية الخطورة. على فكرة ليس موضوع الامتناع عن تنفيذ احكام القضاء بان انا اقول صراحه كده لا انا مش هنفذ. لا، واحنا لينا باع طويل الحقيقه في عصر الرئيس الاسبق مبارك. كنت حصلت على 17 حكم قضائي بعد عزلي من رئاسه شبان المسلمين بمصر والعالم، وفي كل مره كانت الوزاره تمتنع صراحه، يقول لك انا مش هنفذ. لغايه ما بداوا في اواخر بقى يعني الاحكام في عام 2009 و2010 بدأوا يقولوا احنا بننفذ بس مش لاقيين اللي ننفذ معاه، احنا بننفذ بس محتاجين لسه مدير الشؤون الماليه والاداريه في الوزاره، لا محتاجين وزير
المسؤول عن هذا العمل، يعني بدأوا يتطوروا. احنا النهارده تطورنا تطور خطير، يعني بقينا بنقول ان احنا نفذنا الحكم. طب فين الحكم؟ فين تنفيذه؟ مفيش حاجه على ارض الواقع. بالعكس، نفذنا الحكم ان احنا هنطلع لكم تقرير ان انتوا ما نفذوش حاجه. احنا في يعني في غايه الغرابه مما يحدث. هتكلم تحديدا عن واقعة التزوير اللي طلعت امبارح في كل وسائل الاعلام بصوره خاطئه، يعني عرضت بشكل خاطئ. ما ينفعش يتقال ان تيار الاستقلال والجبهه المصريه ده احيلوا للنيابه عشان زوروا. ايه الكلام الغلط ده؟ ده ملوش علاقه بالموضوع اصلا. ده كلام مخالف للحقيقه. ده كلام قصد به الاضرار. هناك من يحاول ان يضر الجبهه المصريه وتيار الاستقلال من خلال هذا الحديث. واحنا لما يكون لنا محامي والمحامي حاضر في واقعه قانونيه وبيطعن على اجراء، يقول استنوا لما يجي المستشار احمد فضل يوقع. اتاخرت وقالوا ان حد وقع بدالي. هل انا طعنت بالتزوير واتهمت زملائي بكده؟ انا بعد النهارده ان انا لم اتهم زملائي بالتزوير ولن اتهم احد بتزوير توقيعي، وانا متنازل حتى لو كان في حد وقع مكاني، عشان لا تتخذ هذه الواقعه سبب او حجه لعرقله قائمه الجيزه والصعيد، وهي من اقوى القوائم الانتخابيه في مصر، حتى لا تكون هناك حجج للاستناد عليها، وحتى لا تكون اللجنه الانتخابيه، اللجنه العليا للانتخابات في حرج او في تخوف. انا بقول لها ليس هناك واقع تزوير، وانا متنازل عن اي ادعاء تم القول به سواء شفاهة او كتابة. مفيش اكتر من كده صراحة. انا بطالب اللجنة العليا للانتخابات بحكم مسؤوليتها الوطنية وقبل الدستورية ان تتخذ القرار المناسب وان تعيد هذه القائمة فورا، لان هناك وقائع اخرى لا نريد ان نطيل الحديث عنها، ولكن باختصار شديد استندت اللجنة الموقرة التي نجل كل اعضائها ورئيسها الموقر السيد المستشار الجليل ايمن عباس والسيد الامين العام المستشار عمر مروان. نحن نقدر دورهم ونقدر جهودهم لانجاح العملية الانتخابية، ولكن علينا ان نستدعي انتباههم ان هناك حق للتيار الاستقلال والجبهة المصرية عند هذه اللجنة الموقرة. هذا الحق فيما أشيع بالأمس أن هناك مخالفات وأن هناك استبعاد لقائمة الصعيد لأسباب ليست قريبة من الواقع. لذلك طلبي من السيد المستشار عمر مروان، أنا بحدد من السيد المستشار عمر مروان أن يعمل مسؤوليته الوطنية كعادته والدستورية، وأن ينظر في تظلم هذه القائمة التي نطالب بها جميعا ونؤكد على حقها في خوض الانتخابات، لأنه لا يتصور أن تكون هذه القائمة اللي مشارك فيها الجبهة المصرية وتيار الاستقلال ثم يدعى أنها غير قادرة على استيفاء الأوراق، رغم أن الجبهة المصرية وحدها استطاعت أنها تشكل وتنهي 4 قوائم كاملة في نفس العام، في فبراير من نفس العام. وتيار الاستقلال أيضا استطاع أن ينهي قوائمه وألا يطعن وألا يعني يتم الطعن أو التقليل من شأن أي قائمة قد شكلها. يعني إذا احنا قدرنا كتيار الاستقلال نشكل قوائم لوحدينا، والجبهة المصرية قدرت تشكل قوائم لوحديها، فلما نجتمع مع بعض واحنا قوتين ضاربتين يبقى بنقول عليهم مش قادرين يعملوا قايمه؟ ده ادعاء محدش يقبله. ارجو ان يدوروا على سبب تاني، يمكن السبب التاني يقبل حتى لو كان غريب. انا بطالب اللجنه العليا للانتخابات برئاسه مستشارها الجليل وامينها العام والساده الاعضاء الموقرين القضاة العدول بان يعيدوا النظر في هذا القرار الذي لا يتصل بالعدل، الذي خرج عن اطار الشرعيه دون قصد من اللجنه.
لان ما استند اليه هو امور باطله، واخص منها ما تحدثوا بها عن سحب ملفات لاثنين من المرشحين. اولا، لا يجوز لمواطن او مرشح ان يتخذ او يذهب الى اللجنه مباشره، يتوجه للجنه ويطالب بسحب ملفه في الساعات او الدقائق الحرجه قبل الاعلان نهائيا عن الكشوف والقوائم. ان هنا في حاجه اسمها سوء نيه، انت رايح تسحب ملفك في اخر لحظه عشان تضع القائمه في حرج. عشان كده القانون واللجنه الموقره وقضاتها العدول حطوا قواعد ان لا يتم التعامل مع مين؟ مع المرشح. من يريد ان يسحب ملفه او يضع مستند او يسحب مستند عليه ان يتخذ ذلك من خلال الممثل القانوني للقائمه. لماذا لم يتم اتخاذ الاجراءات عن طريق الممثل القانوني للقائمه؟ لان لو تم ذلك كنا قد استعدنا فورا عن الذي يريد ان يسحب نفسه باخرين، مش باخرين. لكن ان يتم هذا العمل في غفله وان يغلق الباب فجاه ويقول ان في اثنين من عندكم انسحبوا، انا اقول مفاجاه بقى تاني. الاثنين اللي ذكرت اللجنه الموقره اللي هم انسحبوا لم تسحب اوراقهم ولم يسحبوا اوراقهم حتى الان. اذا لماذا يتم القول ان هذه القائمه مستبعده؟ لماذا تستبعد هذه القائمه رغم استيفاء اوراقها؟ كان من الممكن اذا ما سحبت الاوراق حتى رغم مخالفه النظام المعمول به عن طريق الممثل القانوني، كان من الممكن ان نقول ان اللجنه لها الحق في ذلك، لان الاوراق ناقصه. القائمه 45 بقت 43، لكن احنا عندنا ال 45 ملف. عندنا ال 45 ملف موجودين. ليه بنعمل كده؟ لمصلحه من؟ ازاحه قائمه الصعيد. لمصلحه من؟ نعمل لصالح يعني الخلافات دون ان نقصد. لمصلحه من؟ نتنازل عن حق اصيل لقائمه الصعيد، الجيزه والصعيد كتيار الاستقلال او الجبهه المصريه. ليس من العداله في شيء ان نسحب هذه القائمه او ان نتنازل عن حقنا في المطالبه بسرعه ادراجها لخوض الانتخابات. ثم مين هيدينا حقنا دلوقتي؟ مين هيدينا حقنا لما ترجع القائمه بكره؟ ضاع منا كام يوم وكام اسبوع. انا متهيألي كده الشعب المصري كله بقى متابع الاستبعاد اللي تم لينا منذ اول هذا الشهر، منذ اول شهر سبتمبر الشهر الماضي. يعني بعد اثناء تقديم الاوراق استبعاد، بعد تقديم الاوراق استبعاد، بعد غلق الباب استبعاد، بعد الانتهاء من مواعيد الاستيفاء والتعديلات وغيره استبعاد. يعني بقت اسمها قوائم الاستبعاد. وبعدين يا سيدي انت اصدرت قرار ولك الحق فيه، ثم صدر حكم القضاء العادل، قضاء مجلس الدولة اللي هو قضاء المشروعية، وامر بادراج القائمة. مفيش مصلحة لحد لا تدرج القائمة. لو يا سيدي احنا بنقدم ورقة وانت شايف انها مش صح، عدلها، اطلب مننا تعديلها. لكن الموضوع ليس تربصا وليس ابدا امتحان نسقط او ننجح. لا، ده احنا بنشتغل مع بعض كمنظومه عشان نقدم قائمه مستوفاه الشروط والاركان والمستندات. المطلوب من اللجنه الموقره انها تنبهنا، ويمكن احنا بنعذر اللجنه زي ما احنا بنعذر شعبنا وزي ما احنا بنعذر انفسنا، ان احنا كلنا دملة كان دي جنان، توت تفاح وفراولة كمان. دملة الطعم حكاية، اكل منها ما اقولش كفاية. دملة طعمها حكاية، انا واصحابي وكل الشلة طعم حياتنا احلى بدملة. ناكل منها كتير وننقنق، انا عن نفسي باكلها واروق. دملة بالتوت والتفاح والبرتقال والفراولة، تاكلها وتتسلى، تاكلها مع الشلة، المهم ان دملة هي الاحلى. دملة قوائم في مصر. مصر لأول مرة بتطبق في العصر الحديث كله على مدار أكثر من 100 سنة نظام القائمة المطلقة. وهذه القائمة المطلقة يترتب عليها تخوف من اللي بيشرف عليها، وتخوف من اللي بيشارك فيها، وتخوف من اللي بيشكلها، وتخوف من اللي بينظمها، لأن الخسارة بتكون خسارة يعني فادحة. ولكن دعونا نعمل معا من أجل إنجاح هذه التجربة. الدستور نص على إن التجربة دي مرة واحدة فقط. يعني خلي بالكم مفيش قوائم تاني ومفيش تاني فئات مستثناة
في الدورة الجديدة لمجلس النواب. فخلينا نقدم نموذج مشرف لمصر بالنسبة لمجلس النواب القادم. خلينا نقول ان مصر قادرة على انها تقدم انتخابات بطعم يعني الثورة، بطعم الوطنية، وليست انتخابات بطعم الانتقام والمعركة. احنا بنسعى الى ان تكون هذه الانتخابات منافسة وملحمة، ولا نسعى ابدا الى ان تكون هذه الانتخابات معركة. بهذا الشكل يتصور ان هذه الانتخابات معركة، وهذا مرفوض. لذلك نحن لدينا ثقة كاملة في قضاء مصر العادل والشامخ، سواء القضاء العادي او قضاء مجلس الدولة. ولدينا غدا جلسة عاجلة لمجلس الدولة محكمة القضاء الإداري لنظر الطعن المقدم منا بإلغاء قرار لجنة الانتخابات بشأن استبعاد هذه القائمة. نطالب فيها بالقرار العادل لمجلس الدولة بإدراج قائمة الجيزة والصعيد مرة أخرى، ونحن في انتظار هذا القرار العادل. وفي إطار ذلك أقمنا كل الإجراءات واتخذنا كل الإجراءات اللازمة لتصحيح الصورة وتوضيح الحقائق. تقدمنا أيضا بمحضر إثبات حالة أننا لم نتمكن يوم الجمعة الماضية أو الأمس، وهو آخر يوم لتلقي الطلبات والتعديلات واستيفاء المستندات، لكي نؤكد حقنا في ذلك. وللأسف الشديد المحامين المعنيين بإثبات هذا المحضر وعمل هذا المحضر لم يتمكنوا من عمل المحضر الخاص بغلق اللجنة العامة في الجيزة حتى هذه اللحظة. ولذلك نحن نثبته أمام الرأي العام أنه منذ فجر الجمعة، منذ فجر السبت، فجر الجمعة على فكرة كان في حاجة غريبة شوية. فجر الجمعة صدر الحكم التاريخي، حكم المحكمة الإدارية العليا الساعة 2 وعدة دقائق من صباح يوم الجمعة، يعني فجأة بالفجر بساعة يعني أو ساعة وشوية، سواء في الصعيد أو في القاهرة وبحر. وده كان حكم تاريخي صدر بكرة تاني يوم كان الصبح الجمعة. المفروض الحكم يتنفذ ازاي؟ قولوا لي، مش عن طريق اللجنة وعن طريق المحكمة؟ لم تفتح ابوابها لغاية ما اعلنت انها رفضت القائمة مرة تانية. فدي الحتة اللي هي تثير الغرابة. لو قلتها الانسان عصب يعني ما ينفعش اللي بيحصل ده كتير. مفيش دقائق قدرنا نتمكن فيها من تقديم اوراقنا ومستنداتنا، وادعوا ان الممثله القانونيه رفضت. لا، الممثله القانونيه في عده ممثلين قانونيين، في قائمين على القائمه وقائمين على العمل السياسي في جبهه المصريه تيار الاستقلال، وطالبنا اكثر من مره